هانتوما المشاهدين قبلوا عليا وعلى فاطمة الغرباويه وعلى الهمه والشان ولا ومولاتي، وتبارك الله والهمه والشان، ما شاء الله عليا، ما شاء الله ما شاء الله والحمد لله. وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. السلام عليكم المشاهدين، خواتاتي وخوتي، تبارك الله عليكم، كي دايرين؟ نتمنى لكم الله السعادة في حياتكم يا ربي. اليوم ان شاء الله على بركة الله ما نقدمش بزاف، نطول بزاف التقديم. اليوم ان شاء الله على بركة الله عندي واحد البسطيله ان شاء الله. جايين عندي واحد الناس عزاز بحال وجوهكم، صوناو عليا قالوا لي حنا جايين، هما تيعيشوا برا، ما عارفين مالين الخارج. المهم راه جايين عندي مال الخارج، الله يخليهم والله يحفظ الجميع. دايرة ان شاء الله ندير لهم بسطيله. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. انا ما كتبعونيش وما كيطلعش ليا الفيديوهات، المهم معاك كنتونس معاكم على حسب القناة. وليت مربي على الكبده بحال وحده من بناتي. المهم هما عندي جوج دجاجات هنا المشاهدين، ها هما، ها انتم المشاهدين جوج دجاجات، ها هي واحد عويد القرفه، ها هو ضروري ان شاء الله على بركة الله. المهم غادي نحيد هاد الدجاج هنا باش نخلط التغميره. نحيد هادشي هنا. المهم عندي واحد الكاس ديال دايرة فيه الزعفران، داك الزعفران زغبه، الماء سخون ها هو، خليته تطلق. ها انتم ها هو، ها انتم ها هو. بصراحة زعفران زغبه راه واعر، شي حاجة طوب. تسليم عند جارتي. واحد نص كاس تاع زيت البلدية ها هي. المهم واحد العطريه ديال الدجاج ها هي. وانا كنقوي سكينجبير، واحد شوية القرفه ها هي، وكنقوي سكينجبير ها هو، شوية الابزار ها هو العرق، كندير ليه بحال هكا. وغادي ندير مليحة الدجاج، انا غاسلاه بالملحه والطريقة اللي حطيت لكم ها نتوما. المهم غنخلط هادشي ان شاء الله ونرقد هاد الدجاج، غادي يرقد خليه يبات ليلة كاملة، عاد نولي نطيبو ان شاء الله. نتوما عارفين الدجاج خصو ضروري يكون واحد النسيمه فيه زوينة. ها نتوما بسم الله نرمي الدجاج بحال هكا، سدو راهم التحتانيين باش يشربوا. هانتوما سدو راهم التحتانيين، هانتوما. المهم عرقد. وهنا كاين واحد الكيلو، 2 كيلو تاع البصله، حيت الا كل فروج فيه كيلو، هذا راه هنا 2 كيلو. واحد الربيطه ديال الربيع ها هي غادي نحزمها. وهنا قبطه ديال المعدنوس غنديرهاش دابا حتى نبغي ندير نتغمرها مزيان عاد نديرها. هانتوما المهم صراحة ريحتها زوينة، وهذا دابا تبات يعني غنغطيها ان شاء الله. غادي نتبعتو هادو مرقدين، غادي نغطيهم يباتو مرقدين ان شاء الله. وفيها عندي كيلو تاع اللوز، وعندي كيلو لاروب ديال الورقة. المهم انا كنت نمونطي راه غنقولها لكم. المهم و8 البيضات، هاد جوج فراش كيهزو 8 البيضات. والمهم غتتابعوني من الاول حتى الاخر اخوتي، وانتم شوفوا الطريقة ديالي ديال البسطيله ان شاء الله باذن الله. يلا انا ان شاء الله نكمل معكم الفيديو الطريقة باش رقدتوها هانتوما. المهم هانتوما بسم الله على بركة الله. ندير سدوره هما التحتانيين باش يطيبوا. هذا عويد القرفه ها هو دقني في رجليا. ريحه طالعه وزهاله صراحة. شوية الماء، الطاجين شحال هو عندك الطاجين؟ تقريبا دابا شي 6 سنين، شي 10 سنين دابا، لا حتى باقا ما عرفتش راسك عندنا شي 18 عام هو عندي هاد الطاجين. قديم ملي مشيت لاسفي. تحية لموالين اسفي. ها انتم هنا 2 كيلو ديال البصله ها هما، دابا غنردها طيب فوق البوطه. وقبطه ديال المعدنوس ها هي. هذا الربيع غادي غنحزمو وغنحطو. هذا المعدنوس. المهم ونرخف عليهم البوطون ونخليهم يطيبوا. ايوا الباقية غتكملوها معنا ان شاء الله يا ربي. جميلة درست لي القفاله وعندي واحد الطاجين ديال القفاله ديالو حطيتها عليها. كبيرة ماشي مشكل، ماشي مشكل. هانتوما الدجاج، هانتوما المشاهدين الدجاج ها هو طاب دابا. هانتوما دابا هذيك القبيطه ديال الربيع ها هي رميتها. مسح ليا الفيديو. المهم هادشي طاب، انا غنديرو دابا يتسخر نخليه. شديت اللوز قليتو هانتوما، وغندير هادو يتسخروا دابا ان شاء الله. الدجاج نحيدو من هنا وغندير البيض وغنزيد المقادير اللي غادي نزيد وغتشوفوني ان شاء الله يا رب. نتوما المشاهدين هاد التخميره ديالنا زدت معلقه ديال القرفه ها هي، زدت واحد شوية ديال المزهر، واحد الشاشيه ديال الجزر ها هي. ديالاش؟ ديال الزهر ديال الدراج ها هي. ديك هاد الزهر السنيده. المهم ما بغيتش الحلاوة تجي كثيرة، درت 4 المعالق. ندير واحد المعلقة ديال الزبدة. هاد الزبدة يا خوتي، هاد الزبدة اللي ما يشريهاش ما كيتفننش صراحة. والله اللي ما كيشريش هاد الزبدة ما كيتفننش. هانتوما زيد لينا هانتوما ها هي هادي واعرة واعرة صراحة واعرة. الى السفه الى هادشي ولا التوراق كلشي واعرة فيهم واعرة. المهم هذا دابا غادي نهرس واحد البيضات، واحد 8 البيضات ولا 9. هما درت 9 البيضات. المهم غنقربهم بحال هكا 9 البيضات. نتوما مالي الخير سيري حركي ليا داك لهي. غادي دابا نفرتت الدجاج كامل وغتشوفوني كلشي ولا كيعرف البسطيله كلشي، الله يخلف على اليوتيوب صراحة. غادي نفرتت هاد الدجاج غنقادو من العظيمات ديالو وارجع معكم وانتم غتشوفوني. والبيض انا طربته ها هو، البيضات ها طربتهم صافي. غتكبونا ما غتزيد حتى شي حاجة، ما نزيد والو هنايا. غادي عاد طلع دابا الكوكوط الكاملة تسخن. والله والصراحة بصراحة والله حتى واحد الريحة طالعه واعرة. التكلف هو الصير كاين ولكن التعب ما كاين الصراحة. هي هذه هي التماره ما فيهاش، كتنصبي الدجاج وصافي عادي. دابا المهم نحيد هاد المغرف ها هي، وغادي نبقى نحرك هذا هادشي. غديري ثقيب ديالك لا واحد سي بلاتي بلاتي ما تبقاش ديك الريحة ديال البيض مجموعة، فهمتي؟ هي قد ما حيدرتي بهاد الطراب هذا طربتي البيض ما كيبقاش عندك هاد المشكل ديال البيض يجي مجموع تيجي خايب الماكلة. نكب شوية مش بلاتي خليه يطيب الاخر، شحال نحطوه يطيب. غتكبي شوية بشوية، شوية بشوية حتى تكملي. المهم باش ما يجيش الفيديو طويل وصافي. واش حركي ماما حركي. شحال من حاجة تنشريهم وما كنشاركهاش مع المشاهدين ديالي، ولكن ما كيتبعوش الفيديوهات ديالي. كنقول بلاش، شريت الفران، شريت الطراب، شريت هادي وتقولي واش كنشارك مع شي حد. كبي كبي. فيها جافي. تحبسوش عليها بالتحراك، لا ما تحبسيش التحراك. لا قولي لي. المهم انا نطرب هادشي كامل ونقاد البيض ونرجع معكم ان شاء الله باذن الله. جوج معالق ديال العسل. حركي. صراحة اللي ما عندوش هاد الشاشيات يدير واحد معلقه ديال المزهر. اللي ما عندوش هاد الشاشيات يدير المزهر، معلقه ديال الزهر. هادو معلقه ديال الزهر. الا ما عندكش هاد الشاشيات ديري معلقه ديال الزهر، غير النسمه ديال الزهر وصافي. هو خص ضروري تجي ديك النسمه ديال الزهر تجي فيه زوينة. خص واحد المعلقة ديال الزبدة ها هي. نتوما حيت درت البيض ضروري خص يجي داك اللي ميدم، ما خصها تجي ناشفة، ما تجيش ناشفة، خصها تجي ميدمه. نتوما باقي تخلطي ضروري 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 ضروري. در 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 دردري عليها در در در. شوفي الزبدة يعني كتخليه ما كيتجمعش وكيجي مطلوق، وبالطريقه كيجي بهاد الطريقة كيجي. بصراحة انا كيعجبني طريقتي، الصراحة هي هادي طريقه معتمدة عندي ملي تخدتها مع هاد المعلمة، الله يخليها لينا، الله يحفظها مسكينه وينجيها. هانتوما دابا غادي ان شاء الله ناخذ من شوية حتى تقطر من داك المية ديالها ضروري. يعني الحلاوة كتبقى على حسب الذوق، هي بصراحة بصراحة ما تجيش حلوة بزاف باش ما تقهمش. هانتوما المهم دابا انا نطفي عليها البوطه ونديرها تسقطر ونرجع معكم. هانتوما المهم هنشوفوا الدجاج كي داير. كبرت الدجاج بحال هكا، دا كله غتفرتو، غنفرتو نقي من العظيمات بحال هكا كامل باش تعمر به البسطيله. ايه هاد الضياف العزاز الغاليين، وعاد ترجع معاكم تكملها وترجع معاكم ان شاء الله باذن الله. واحد السر باش دهنوا الدجاج اخوتي بهذا الشيء، هاد التخميره هادي بحال هكا صافي. مالو وقال مريض وحش حنان. واش كتدخلوا للدار؟ جربت عليه. المهم هانتوما غتسخنوا كامل، يصبح مسقطر وما غنلوحوش، ما غاديش يتلاح. المهم هذا غنسد عليه، نخلط بحال هكا الجميلة. التغميره ها هي، شوفوا يعني كتولي معلكه. لا الورقة جايباها، لا ورقة عندي ان شاء الله ما بكري نصايبها. هانتوما الماء غيبات هنا، هذا طيب. المهم هانتوما ما كتبقاش ناشفة، هانتوما كتجي معلكه، كتزيدوا لها داكشي ديك التخميره كتبقى معلكه. ما نغطيها الصباح ان شاء الله صايبه. هادشي غيبقى تتسقطر حتى الصباح، صباح ناشف ناشف هذا باش نعمر به. ايوا هانتوما خوتي، ها هو اللوز خلاتو غادي نطحنو غدا ان شاء الله. عييت خدمة الحانوت والدار، يعني عييت بغيت نعس. هانتوما المشاهدين صباح الخير عليكم وسنة سعيدة لكم والجميع. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى الله يرحمنا برحمته يا ربي ويسهل على الجميع. المهم هنا هذاك اللوز ها هو طحنته، اللوز طحنته ها هو. ندير فيها الشاشيه ديال الزهر، اللي ما عندوش يدير جوج معالق ديال الزهر. شوفوا هاد الزبدة انا طيبتها هي، هانتوما اختي الزبدة. نجيب القرفه، المهم هذه معلقه ديال القرفه ها هي، والزبده والزهر والعسل. ما بغيتش نقوي الحلاوة باش ما تجيش حلوة بزاف. شوفوا التغميره كي صبحات هانتوما، ملبه هانتوما، شوف تبارك الله ما شاء الله. وهذا راه حتى هو واحد الطريقة اللي غندير ليه دابا، غادي نسخنو مزيان داكشي اللي تقطر من هنا، غادي نسخنو وندهن به الورقة ان شاء الله. المهم هنا غنحط هاد المعلقة هنا ديال القرفه، ونحط الزهر ها هو هي، وغادي نبدا نخلط. مرمد فيه هادو، غادي هاد الشويه اللي حيدت غندير فيه بريوات، غنمرمدهم ونحطهم حيت قليت البريوات ان شاء الله باذن الله. ونبدا نعمر الورقة وتشوفوني. هذا راه العسل الحر، هانتوما الزبدة. صراحة طالعه واحد الريحة كتشهي غزاله. هاد البسطيله اللي قدها كنصايبها ب 7000 ريال تاع اللوز. هانتوما دابا انا خلطته بهاد الوصفة اللي عطيتكم، وغنولي نطحنو باش يجيني ملين زوين، وغنرجع معكم غنطحنو وغنرجع معكم تشوفوا الطريقة. هانتوما المشاهدين، هذاك الماء اللي سقطر ليا سخنته ودرته مع الزيت وكندهن به. هذه الطريقة اللي كتجي بنينه عندي الورقة. يعني هنا هاد البسطيله فيها كيلو لارو ديال الورقة، هادي جوج دجاجات فيهم كيلو لارو ديال الورقة. هانتوما وصراحة كتعجبني هاد الورقة عند هاد السيد، ديما كنخدم بها. زوينة. نفكها كاملة بحال هكا، كنلبسها بحال هك باش تجيني رطبه مزيانه وتجيني مورقه وتجيني بنينه الورقة. يعني الا جيتي ديري غير بحال هكا راه ما غتجيكش الورقة بنينه وما تجيكش الحاجة بنينه. نتوما الدجاج ها هو الدجاج دابا يصبح دابا يصبح زوين. الطريقة اللي قلت لكم ديال اللوز كنشدو عاد كنرملوها نتوما باش كيجي حتى كندير ليه القرفه وندير له العسل عاد كنصايب. المهم بسم الله اللوز هذا المهم هانتوما كنجبد دابا الدجاج، درت هنايا اللوز وتبعتو التغميره هانتوما هي، غادي ندير الدجاج. صراحة انا كتعجبني البسطيله ديال الدجاج، كتحمقني، كتعجبني بطريقتي، وخدمتها لواحد المتبعة قالت لي غزال، صراحة غزاله غزاله فنه. كتجي مالحة حلوة، مالح الحلو كتجي واعرة. ايوا الطريقة ديالتي هانتوما غتبعوا من الاول حتى الاخر المشاهدين. انا ما فياش الهضرة بزاف في الفيديو، ما نكذبش عليكم تنتلف ليا الهضرة. هانتوما ايوا هاكا ندير ليها هذا شوية، غنزيدو نديرو بدوك البسطيطلات الصغار. كندير يدي هنا في داك اليدام وكنحط نتوما اللي بغى يجي يخدم عند فاطمة الغرباويه. صراحة الماكلة عندي بنينه لا علو عليها، هانتوما دابا المهم غادي نطوي الورقة. هانتوما المهم طويت الورقة، عندك توقف على الطيح. هذا راه الزبدة وداك ليدام، خلط الزبدة مع داك ليدام باش كتجي حاجة كتجي بنينه. نسدو بعدا الورقة دابا، نسدو بها. كتلمطيها بحال كتلمطي السدادر. انتم المشاهدين انا البسطيله ديالي ساليتها، واللي بغى يدير شي ديكور ويعجبو يديرو. انا عجبني هاد الديكور انا درتو، الكرافاطه، وهذه الكرافاطه وهذه الكبيرة ديالهم، هذه المهم كرافاطه، كنقول انا الكرافاطه هذه عقدتها بالكرافاطه. ايوا حيت دابا راس العام. ايوا المهم المشاهدين ها انت البسطيله ديالي ان شاء الله غادي ندهنها دابا وندخلها الطيب ورجع معكم وتشوفوا عاوتاني باش ندير ليها الديكور ديالها. المهم واللي بغات تشوفوا اخوتي هانتوما ضروري تقبوها باش ما تنفخش لكم الورقة. المهم غنعطي لبنتي كاملة داكشي دير ليها بحال هكا، وغنسالي وغندخلها الفران، غنشعل عليها من التحت حتى طيب مزيان تحمر، وعاد نشعلها من الفوق باش تحمر من الفوق ونحيدها نجبدها بالصحة والراحة. والمهم المشاهدين ها نتوما البرايوات ها هما عسلتهم، كنت عندي مصايباهم هنايا ديال اللوز حلوين، غادي نزوق بهم ان شاء الله يا ربي. وغنرجع معكم وغنقول لكم على واحد الماكينة شريتها ها هي، ما تعكزوش عليها. المهم المشاهدين غير شريوها، ها هي صراحة انا جربتها وعجباتني، هانتوما طحن فيها كلشي صراحة، ما تعكزوش غير شريوها، ماشي اشهار انا ولا شي حاجة. المهم نتوما عزازا عليا وغاليين، كنقول لكم ما تعكزوش غير شريوها. المهم صونيت عليهم صيفطوها ليا، خديتها من عندهم ها هي. المهم المشاهدين انا جبتها دابا ان شاء الله غادي نمونطيها وغادي تشوفوا معايا نقادها ان شاء الله باذن الله. حنا دابا طيبتها، جبتها من الفران، شعلت عليها في التحت، هذه اللي شعلت عليها من الفوق. ايوا المهم هانتوما الخوت، هذا هو الواجب، هذا هو الحاضر. انا خرجت دابا من الفران، انا كندهنها وكنقادها باش اللوز effilé غيشد هنا. جيبي ديك العظيمات كيمشيو ويجيو. خصني نكفي هنا شي حاجة بلاتي، شي طبسيل وندير عليها سكر glacé. لا حليسه زيني شباب الدوزة. الله المهم دابا كنفينيو بسطيله ان شاء الله معكم مشاهدين ناس زوينين. هنا انا كنفيني هنايا تبارك الله عليا وما شاء الله عليا، تبارك الله وما شاء الله، الله يزيد ويبارك يا ربي يا ربي. الحمد لله والشكر لله يا ربي، الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. اش كاين؟ كي جيتك؟ كي جيتك؟